ضروري تدخل هذا ال programme ديالك في السيمانة بكثرة الفوائد اللي فيه، واخا تكون كدير اي رياضة يعاونك بزاف. كنبدا ب1 كيلومتر جرا، ندوز 10 دقائق ديال stretching باش ندخل الدم اكثر ونعلم العضلات بلي غادي نبداو التمارين. التمرين الاول burpees 150 reps، ونديرها مقسمة على حسب الجهد ديالي، المهم نكملها. وما بين série و série وقت الراحة من 20 ثانية حتى 40 على حسب القدرة البدنية ديالك باش تزاد قوة التحمل. التمرين الثاني pull-ups، ندير فيها واحد 150 reps ونرتاح ما بين série و série 30 ثانيه، واخا في كل série ندير 6 ولا 5 ديال les répétitions. وهاد التمارين كيقويو القلب والاوعية الدموية والعظام وكيعطوك مرونة وتوازن، وكاع الرياضات يوليو يجيوك ساهلين. ولا تولي تريني معاه في الرياضة ديالو تولي تبان زايد عليه، وغادي يبدل لك الفورمة ديالك ويعطيك واحد الجمالية اللي غادي يتمناها اي athlète. التمرين الثالث ندوزو لل sit-ups، ندير فيها 150 reps. هاد التمارين يطلعوا لي دقات القلب. التمرين الخامس ندوز lunges، ندير فيها 250 reps. وفي هاد التمارين الجسم ديالك كيفرز لك مسكنات طبيعية اللي تخليك حاس بالراحه، وماشي العضلات لا يتقوى، حتى الاربطه والاوتار.